سنة 640 ميلادية، سنة مهمة جدا غيرت التاريخ في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. تلك السنة شهدت الفتح الإسلامي لمصر، وكان لها تأثير كبير على مستقبل مصر وحضارتها. لم يكن تغييرا في الحدود فقط، بل كان تغييرا كبيرا في الثقافة والمجتمع والاقتصاد. بدأت مصر عصرا جديدا مليئا بالتحديات والفرص الكثيرة. قبل ما يدخل المسلمون، مصر كانت تابعة للإمبراطورية البيزنطية اللي حكمتها بقسوة شديدة. الضرائب الكتير اللي كانت على المصريين واضطهاد الدين اللي عانوا منه على يد البيزنطيين كانوا من أهم سمات الفترة دي. المصريين عانوا كتير من الحكم البيزنطي اللي أهمل أحوالهم وقمع حرياتهم الدينية. الكنائس كانت بتتقفل، واللغة اليونانية بقت إجبارية بدل اللغة القبطية، وده خلى المصريين حاسين بالظلم والقهر. المصريين حاولوا الحفاظ على تقاليدهم وثقافتهم رغم القمع، وكانوا بيتجمعوا في سرية عشان يتكلموا عن معاناتهم ويحافظوا على هويتهم. الفتح الإسلامي لمصر ما كانش صدفة، كان في أسباب ودوافع كتير وراه. من الناحية الدينية، المسلمين كانوا مؤمنين بضرورة نشر الإسلام في كل مكان في العالم. ومن الناحية السياسية، المسلمين شافوا في مصر بوابة للسيطرة على شمال إفريقيا وخطوة مهمة لنشر الإسلام هناك. والعوامل الاقتصادية كان لها دور، فموقع مصر المتميز ودورها كمصدر للقمح والغذاء في المنطقة خلاها هدف مهم للمسلمين. بالإضافة إلى ذلك، كان في رغبة قوية لتأمين طرق التجارة المهمة اللي بتمر بمصر واللي كانت بتربط بين الشرق والغرب. الفتح الإسلامي لمصر كان جزء من خطة أكبر لنشر الإسلام وتأمين المصالح الاقتصادية والسياسية للمسلمين في المنطقة. الخليفة عمر بن الخطاب كان عارف أهمية مصر وجهز جيش قوي بقيادة عمرو بن العاص، من أذكى القادة العسكريين المسلمين. الجيش الإسلامي بدأ رحلته من المدينة المنورة، شايلوا راية الإسلام وعندهم عزيمة ينشروا أرسال في مصر. الاستعدادات للفتح كانت تدقيقة، ومحكمة عمر بن الخطاب أمر بتجهيز الجيش بالمؤنة الكافية وتدريبه على القتال في الصحراء. خليفة عمر بن الخطاب كان يتابع كل التفاصيل بنفسه، كان يحرص على تدريب الجيش على القتال في ظروف الصحراء القاسية وتجهيزهم بكل ما يحتاجون من مؤن وأسلحة. استعدادات الجيش كانت على أعلى مستوى لضمان نجاح الفتح. بخطوات ثابتة وواثقة، الجيش الإسلامي بيتقدم ناحية مصر. بدأ من المدينة المنورة رايح على الشمال متجه نحو مصر، عدا سيناء من غير مشاكل، ووصل مدينة العريش بعد رحلة شاقة. أول مدينة مصرية يدخلها المسلمون كانت العريش. واجه الجيش مقاومة شديدة من الحامية البيزنطية في العريش، لكنه قدر يهزمهم ويكمل تقدمه جو مصر. بعد العريش، الجيش الإسلامي يستعد للمرحلة التالية من الحملة بتخطيط دقيق. اتجه الجيش نحو مدينة الفرمة اللي كانت تعتبر بوابة مصر الشرقية وذات أهمية استراتيجية. في الطريق التقى الجيش بالسكان المحليين اللي رحبوا بهم وقدموا لهم الدعم. الجيش الإسلامي كان مستعد لأي مقاومة جديدة وواصل تقدمه بثبات وعزيمة. الطريق كان طويل وصعب، لكن الجيش كان مصمم على تحقيق هدفه مهما كانت التحديات. وأخيرا وصل الجيش إلى مدينة الفرمة مستعد لمواجهة جديدة ومواصلة الفتح. الإسكندرية جوهرة البحر المتوسط تقاوم. الإسكندرية عاصمة مصر وقتها كانت مدينة محصنة صعب دخولها،
موقعها مهم على ساحل البحر المتوسط، حواليها أسوار عالية وحصون قوية. عمرو بن العاص قرر يحاصر المدينة أحسن ما يدخل في حرب مباشرة مع البيزنطيين. الحصار استمر لعدة أشهر، وخلال هذه الفترة حاول البيزنطيون الدفاع عن المدينة بكل قوتهم. لكن مع مرور الوقت بدأت الموارد تنفد، وبدأت معنويات المدافعين في الانخفاض. في النهاية اضطر البيزنطيون للاستسلام، وبهذا هتم مقاومة الإسكندرية، وبدأت مرحلة جديدة في تاريخ مصر. حصار الإسكندرية استمر 4 شهور، دافع فيها المدافعين عن المدينة بشراسة. المسلمين استخدموا تكتيكات عسكرية كثير، منها المنجنيق لحصار المدينة، لكن صمود المدافعين طول مدة الحصار. في النهاية المسلمين قدروا يخترقوا أسوار المدينة ويدخلوها بعدما الحصار أنهك قوات البيزنطيين. وبعد دخول المسلمين بدأت المدينة في التعافي وإعادة البناء. الحياة بدأت تعود لطبيعتها تدريجياً، والناس رجعوا لأعمالهم اليومية. واحتفل الجنود بالنصر، وبدأت المدينة تحت حكم جديد. بعد فتح الإسكندرية، عمرو بن العاص قرر يأسس عاصمة جديدة لمصر بعيد عن ساحل البحر المتوسط، علشان تكون أكثر أمانة من هجمات البيزنطيين اللي كانوا بيهددوا المنطقة بشكل مستمر. اختار مكان استراتيجي على ضفاف نهر النيل اللي كان بيعتبر شريان الحياة لمصر، علشان يكون مقر للحكم الإسلامي الجديد ويقدروا يديروا شؤون البلاد بشكل أفضل. وكده اتأسست مدينة الفسطاط اللي بقت رمز للتطور والتحول في مصر، اللي ازدهرت بسرعة وبقت مركز سياسي وثقافي وتجاري مهم في المنطقة، وجذبت الناس من كل مكان. المدينة كانت بتتوسع بسرعة، وده كان بفضل موقعها الاستراتيجي وتخطيطها الجيد اللي ساعد في نموها السريع. كمان بقت مركز علمي وتعليمي مهم، وجذبت العلماء والدارسين من كل مكان اللي كانوا بيجوا يتعلموا ويبحثوا. التجارة ازدهرت فيها بفضل موقعها على نهر النيل وقربها من طرق التجارة الرئيسية اللي كانت بتربط بين الشرق والغرب. وكمان كانت مركز ثقافي مهم، حيث كانت تقام فيها الفعاليات الثقافية والمهرجانات اللي كانت بتجمع الناس من كل مكان. الفسطاط بقت رمز للتحول التاريخي في مصر، وفضلت مركز مهم لقرون طويلة، وشهدت أحداث تاريخية كتيرة. الفتح الإسلامي لمصر كان له تأثيرات كبيرة على كل مناحي الحياة، سواء كانت دينية، سياسية، اقتصادية أو ثقافية. من الناحية الدينية، الإسلام انتشر بين المصريين اللي لقوا فيه دين بيحث على التسامح والعدل، وأصبح جزءاً أساسياً من هويتهم. أما من الناحية السياسية، مصر بقت جزء لا يتجزأ من الدولة الإسلامية، وحافظت على مكانة كبيرة كواحدة من أهم مراكز العالم الإسلامي على مر القرون، مما أثر على سياساتها الداخلية والخارجية. التأثير ما كانش بس في الدين والسياسة، ده امتد للجانب الاقتصادي والثقافي والاجتماعي كمان، حيث شهدت مصر تحولات كبيرة في هذه المجالات. مصر ازدهرت في العصر الإسلامي، وشهدت نهضة علمية وحضارية كبيرة، حيث أصبحت مركزاً للعلم والمعرفة. التجارة ازدهرت، وده ساهم في تعزيز الروابط بين مصر وباقي العالم الإسلامي، مما أدى إلى تبادل ثقافي واقتصادي واسع. العلماء المصريين قدموا إسهامات كبيرة في مجالات العلوم والفنون، وده كان له تأثير كبير على الحضارة الإسلامية والعالمية، مما جعل مصر منارة للعلم والثقافة. الفتح الإسلامي لمصر حدث تاريخي مهم جدا، أثر بشكل كبير على مصر والعالم الإسلامي. الفتح ده فتح الباب قدام انتشار الإسلام في شمال إفريقيا، ومهد الطريق لقيام حضارة إسلامية مزدهرة في مصر.
وبعد أكتر من 14 قرن على الحدث التاريخي ده، إرث الفتح الإسلامي لسه موجود في مصر من خلال اللغة العربية والثقافة الإسلامية اللي بقت جزء أساسي من الهوية المصرية. النهضة الثقافية والعلمية اللي حصلت بعد الفتح الإسلامي ساهمت في تطور مصر بشكل كبير. النهضة دي لسه بتأثر على الحياة اليومية في مصر وبتشكل جزء كبير من تراثها الحضاري.